مجالس أهل الفقه خير وسيلة بها ينجلي ران الجهول مدى الدهر. إذا كنت ذا جهل بحكم محير فسل عنه أهل الذكر إن كنت لا تدري. فلا عمل ينجي بدون تعلم فقد قال فاعلم أولا منزل الذكر. عبادتنا لله شرط قبولها موافقة الأحكام في العسر واليسر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ رحمه الله تنبيه، وهذا التنبيه يتعلق بالدم الثاني، يعني الذي قال فيه الدم الواجب بالحلق والترفه. قال: دخل في إطلاق المصنف الترفه كما تقدم التنبيه عليه في تعداد الأنواع دم الاستمتاع كالتطيب واللبس ومقدمات الجماع والجماع بين التحللين ودهن شعر الرأس واللحية ولو محلوقين. وألحق المحب الطبري بذلك بحث الحاجب والعذار والشارب والعنفقة، وفصل ابن النقيب فألحق باللحية ما اتصل بها كالشارب والعنفقة والعذار دون الحاجب والهدب وما على الجبهة، ومرت الإشارة إلى ذلك، وإن هذا هو الظاهر. عندما قلنا إن الحاج أشعث أغبر، فينبغي عليه في هذه الحالة أن يلتزم ما عليه في حالة الإحرام. فلو فعل هذه الأمور التي ذكرها الشيخ رحمه الله، فقال: من جملة أنواع الترفه الاستمتاع كالتطيب، فلو تطيب فماذا عليه؟ عليه هذا الدم الثاني الواجب بالحلق. كذلك لو لبس المخيط، كذلك لو فعل مقدمات الجماع، كذلك هذا كله قبل التحلل الأول. فإن فعل الجماع بعد التحلل الأول وكان قد أدى، وقلنا يحل له كل شيء إلا النساء، فلو فعل شيئا وجامع ما بين التحللين فلا يفسد حجه. أما لو جامع قبل التحلل الأول فإن حجه يكون فاسدا ويكلف ببدنه ويكلف بالقضاء وبإتمام حجه. كذلك لو دهن، من جملة أنواع الترفه أن يدهن الإنسان شعر الرأس، لأن دهن شعر الرأس وبأي شيء كان إنما يعتبر من الترفه. ما يلحق بذلك اللحية، فلو فعل ذلك أيضا ولو كانا محلوقين، يعني جدلا لو كان قد حلق رأسه ولحيته تماما وكان في ذلك الوقت لا يظهر شعر على رأسه ولا على لحيته، فقام فجعل دهنا خاصا على رأسه وعلى لحيته، فهل يعتبر مترفها بالشعر الموجود على الرأس مع أنه محلوق؟ نعم، يعتبر مترفها. كذلك هذا الأمر يلحق بالحاجب، والحاجب هو الشعر الذي يكون فوق العين. كذلك العذار، يعني هذا ما طال من السالف. والشارب كل طرف من الشاربين يسمى شارب، فلكل إنسان يعني فوق شفته العليا شاربان، شارب إلى جهة اليمين وشارب إلى جهة اليسار. كذلك له عذار هنا وعذار هنا، عارض هنا وعارض هنا، سبال هنا وسبال، وعنفقة وهي التي في عكس الشارب تماما. فكل ذلك هل يلحق بالترفه؟ نعم.
وفصل ابن النقيب فألحق باللحية ما اتصل بها كالشارب والعنفقة والعذار دون الحاجب. بعضهم فرق، فهل الحاجب يعتبر من شعر الرأس وفيه الترفه أم لا؟ وكذلك أهداب العيون، هذه مسألة فيها خلاف. وما على الجبهة ومرت الإشارة إلى ذلك، وإن هذا هو الظاهر. بذلك ننتهي من هذا التنبيه الذي أتبعه بالدم الثاني، وقال الثاني الدم الواجب بالحلق والترفه. قال وهو أي الدم الواجب بما ذكرها على التخيير والتقدير، فتجب يعني هذا إذا فعل هذه الأمور. ما معنى على هذا الدم على التخيير؟ إذا قلنا على التخيير معنى ذلك هو مخير والتقدير. فقال فتجب شاة مجزئة في الأضحية أو ما يقوم مقامها من سبع بدنة أو سبع بقرة، إما أن يذبح شاة وهو ينفرد بها الآن، هذه الشاة أوصافها كأوصاف شاة الأضحية تماما، أو أمثاله من أصدقائه ورفقائه وقعوا في هذه المشكلة، ولو كانت المشاكل مختلفة، ولكن هذا قلم ظهر أظافره، وهذا حلق شيئا من رأسه، وهذا لبس، وهذا تطيب، لا يضر هذا الأمر، فكل واحد عليه شاة. هل لهؤلاء السبعة أن يشتركوا في بدنة أو في بقرة، يعني في ناقة وهي أنثى الجمل، أو في بقرة، على أن يكون لكل واحد سبعها، لأن البقرة تساوي 7 شياه أو البدنة تساوي 7 شياه. فتجب إذن شاة مجزئة في الأضحية يقوم مقامها ماذا؟ سبع شاة أو سبع بقر، أو يصوم 3 أيام ولو متفرقة، بدل هذا يصوم 3 أيام، أو يتصدق ب3 آصع. 3 آصع نعلم نحن أن كل صاع هو عبارة عن 4 أمداد، فقال ب3 آصع بمد الهمزة وضم المهملة جمع صاع على 6 مساكين لكل مسكين نصف صاع. وتقدم في زكاة الفطر بيان الصاع. إذا كان كل صاع هو عبارة عن 4 أمداد، معنى ذلك وهذه 3 وتقسم على 6 مساكين، 3 آصع ب4 أمداد كم بلغت؟ 12 مد. هذه 12 مد توزع على 6 مساكين، يعني كل واحد إذا قلنا نقول نصف صاع، وإما أن نقول مدان لكل مسكين. ومعنى المد كما قلنا هو ما يحمله الرجل في كفي رجل معتدل من غالب قوت البلد، يحط مثلا قمح أو يجعل مع ذلك شعير على حسب الحالة، أو أرز من غالب هذا القوت مسكين. إذن يوزع 3 آصع على 6 مساكين، كل مسكين له نصف صاع، نصف الصاع يعادل مدان. المد هو ما يمتلئ بكفي، يعني مقدار ما يملأ الرجل بكفي رجل معتدل، يعني يساوي نصف كيلو وزيادة على حسب أنه. وتقدم على التخيير. نعم. إذن هو مخير بين شاة أو أن يصوم 3 أيام، أو نعم لا ما في الترتيب، نعم على التخيير والتقدير، يعني إما هو مخير بين الشاة وبين صيام 3 أيام وبين أن يتصدق ب3 آصع، ليفعل أي واحدة من هذه الأمور شاء. قال في بداية البحث وهو أي الدم الواجب على التخيير، يعني ما أنه إن لم يجد كذا فكذا، لا، ما عنده 3 أنواع، فليذهب إما أن يذبح شاة يقابل الشاة في هذا الصنف الأول 7 بدني، أو يصوم 3 أيام، لا يشترط أن تكون متتابعة، لو كانت متفرقة لا يضر، أو أن يتصدق ب3 آصع على مساكين الحرم لكل واحد نصف صاع. ماذا قال ربنا في هذا البيان والذي بيناه أيضا في بيان زكاة الفطر؟ يعني بالنسبة للصاع فقط، هذا علاقة زكاة الفطر بعلاقة تقدير الصاع هناك.
هنالك توسعنا في مسألة الصاع، وأن الصاع 4 أمداد، والمد بما يمتلئ من كفي رجل معتدل، وماذا يكون في هذا المد من طعام الناس الغالب في قوت البلد، ولا يجزئ فيه مثلا الرطب والموسوس ويعني السيء إلى غير ذلك. كل ذلك تكلمنا عنه في زكاة الفطر. إذن فمن كان منكم مريضا، قال الله عز وجل فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه. طيب به أذى من رأسه، طيب ما فعل شيء، هذا لابد من تقدير. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه، ماذا فعل؟ فحلق، يعني حلق رأسه بسبب المرض أو بسبب الأذى، أي ترفه. عندما يفعل ذلك ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. صيام 3 أيام، صدقة 3 آصع، نسك ذبح شاة أو 7 بدنة. يعني ينبغي علينا دائما أن نعلم التقديرات الموجودة في الآيات الكريمة. مثلا في آية الصيام فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، قد يصوم في السفر، فهل عليه عدة من أيام أخر؟ ليس عليه. كيف تفهمون الآية إذن؟ فمن كان منكم مريضا أو على سفر فأفطر فعدة من أيام أخر. إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا. كلما تقوم إلى الصلاة قد تكون متوضئا وقد توضأت من الصلاة السابق، يعني إذا قمتم إلى الصلاة محدثين. نعم. واسأل القرية، هذا على حذف مضاف، يعني واسأل أهل القرية. وهنا فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه، لو صبر على هذا الأذى في رأسه حتى ينتهي من الإحرام فهل عليه شيء؟ ليس عليه شيء. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فماذا فعل؟ أي فترفه فحلق رأسه، فماذا عليه؟ أو لبس أو كذا، ترفه، فماذا عليه؟ إذن عليه فدية من صيام أو، وقال العلماء أو في اللغة العربية للتخيير، كما لو نقول لك مثلا تزوج هندا أو أختها. الجمع ممنوع ما بين هند وما بين أختها، وأن تجمعوا بين الأختين هذا محرم. إذن فهمنا أو جالس الحسن أو ابن سيرين. في آن واحد لا يمكن أن تجالس إنسان، ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه، لذلك إما أن تجالس فلان هذا فيه خير، وإما أن تجالس فلان من العلماء وهذا فيه خير. فائدة: سائر الكفارات لا يزاد المسكين فيها على مد إلا في هذه. يعني نحن دائما عندما نرى في الكفارات التي مرت معنا نرى أن لكل مسكين مد، بينما هنا وجدنا 3 آصع على 6 مساكين، يعني 3 آصع كما قلنا، كل صاع ب4 أمداد، صاروا 3 في 4 ب12 على 6 مساكين، بقي لكل مسكين مدان. معنى ذلك كانت حصة المسكين في هذا النوع أكثر من أي نوع من أنواع الكفارات، فزاد فيها على مد، وهو هنا مدان. الثالث الدم الواجب بالإحصار، هذا نوع ثالث من أنواع الدماء، الدم الثالث وهو الدم الواجب بالإحصار. وعلمنا ما هو المحصار، هو الذي قدم إلى بيت الله محرما ووصل إلى الميقات، أو لم يصل، لو أحرم قبل أن يصل إلى الميقات وبعد ذلك منع من الوصول لسبب من الأسباب، وأحصر وتأكد أنه مر عليه يوم عرفة مثلا بالنسبة للحج، أو منع بالكلية بالنسبة للعمرة، هذا ماذا يسمى محصرا، يعني ممنوعا لسبب من الأسباب من دخول الحرم. وهو المنع، الآن عرف لنا الإحصار، من جميع الطرق عن إتمام الحج أو العمرة، وسكت عن بيان الدم هنا، وهو دم ترتيب وتعديل. ومعنى دم ترتيب وتعديل يعني يبدأ أولا بذبح الشاة، وبعد ذلك ينتقل إلى أن يعدل ذلك الأمر بقيمتها طعاما، ما بينتقل لمسألة 3 آصع، لا، بقيمتها طعاما. ماذا تساوي هذه الشاة؟ ينتقل إلى قيمتها طعاما. بعد ذلك عندما يقدر قيمتها طعاما إن لم يجدها فماذا يفعل؟
يوزع هذه القيمة مالا، فإذا أراد أن ينتقل ما ليس عنده مال ينتقل إلى مسألة الصيام، وعند ذلك بدل عن كل مد من هذه الأمداد يصوم يوما. فقال: والثالث الدم الواجب بالإحصار، وهو المنع من جميع الطرق عن إتمام الحج أو العمرة، وسكت عن بيان الدم هنا، وهو دم ترتيب وتعديل كما سيأتي، فيتحلل جوازا بما سيأتي لا وجوبا، سواء أكان حاجا أم معتمرا أم قارنا، وسواء أكان المنع بقطع الطريق، هذه صورة من الصور أن يمنع بقطع الطريق مثلا، أم بغيره منع من الرجوع أم لا، وذلك لقوله تعالى: فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، أي وأردتم التحلل. أحيانا يحصر وينتظر وبعد ذلك قد يؤذن له. نعم، وأردتم التحلل فما استيسر من الهدي، إذ الإحصار بمجرده لا يوجب الهدي، يعني مو مجرد الإحصار، مجرد التحلل هو الذي يوجب الهدي. يعني فكما الآن لو الإنسان انتقض وضوءه هل يجب عليه أن يتوضأ؟ لا، إرادة الصلاة عند ذلك يطلب منه أن يتوضأ. وكذلك هنا أحصر الآن عند إرادة التحلل ماذا يفعل؟ يفعل هذه الكفارة التي أوجبها الله تبارك وتعالى عليه. وأردتم التحلل فما استيسر من الهدي، إذ الإحصار بمجرده لا يوجب الهدي، والأولى للمحصر المعتمر الصبر عن التحلل، وكذا للحاج إن اتسع الوقت. مثلا بقي لوصولك إلى عرفات يوم ومنعت قبل 5 أيام، فورا تتحلل، من الأولى أن تصبر حتى تصل إلى وقت تعلم أنه لا يمكن لك أن تدخل إلى هذا الطريق الذي منعت منه بعد أن ينتهي الوقت الذي يمكن أن تصل فيه إلى عرفات. مثلا إذا كنت حاجا، عندما نقول محصرا معنى ذلك لا يستطيع أن يدخل إلى الحرم، هذا صورة الإحصار، منع من الدخول إلى الحرم أصلا. هذا المنع الذي نقول فيه، لكن منع اليوم، قد يسمح له في الغد، ينتظر، يعني لا يتحلل، يبقى محرما حتى ييأس من الوصول من الحج، معنى ذلك بمضي يوم عرفة أو بالوقت الذي يصل فيه إلى عرفة. قد يكون مو شرط، هذا لو وصل إلى مكة لا يسمى محصرا. المحصر هو الإنسان الذي لم يستطع الدخول إلى الحرم ومنع في الطريق من الوصول إلى الحرم، هذا طبعا إن أحصر منع بسبب من الأسباب. وإلا فالأولى التعجيل لخوف الفوات. نعم، إن كان في الحج وتيقن زوال الحصر في مدة يمكنه إدراك الحج بعدها، أو في العمرة وتيقن قرب زواله وهو 3 أيام امتنع تحلله، قد يقال له يعني خلال 24 ساعة، 48 ساعة، 72 تحل هذه المشكلة. هل له أن يبقى محرما؟ ويجب عليه أن يبقى محرما ولا يتحلل، لأن الأمر ما زال ممكنا بالنسبة إليه. لذلك قال: وتيقن قرب زواله وهو 3 أيام امتنع تحلله، كما قاله الماوردي. وهذا أحد الموانع من إتمام النسك، وهي 6. وثاني الموانع الحبس ظلما، جاء مثلا ظالم سواء كان واليا أو كان غير والي، حبسه وهو محرم. طيب هذا الحبس منع، هذا منع من الإتمام في الطريق، وهذا منع أي فقد حريته في الانتقال من مكان إلى آخر، كأن حبس بدين وهو معسر. صورة حبس بحق، أحيانا واحد عليه دين وتبعه غريمه وبعد ذلك قبض عليه وسلمه إلى الحاكم فحبسه، عند ذلك أحصر عن الحج والعمرة، أحصر، فإنه يجوز له أن يتحلل كما في الحصر العام، ولا تحلل بالمرض ونحوه كإضلال الطريق. قال والله نحن عوض ما نكمل مثلا أخذنا طريق هيك مفرق على اليمين، بعد ذلك علمنا أننا أخطأنا الطريق. يقول له: إذا أخطأت الطريق فعد مرة ثانية حتى تيأس من الوصول أو تمنع. أما خطأ الطريق، مجرد خطأ الطريق يجعل التحلل؟ لا،
إنما يعود ويصحح طريقه. فإن شرط في إحرامه أنه يتحلل بالمرض ونحوه جاز له أن يتحلل بسبب ذلك. مثلا هو يعلم أنه يصيبه شيء مثلا من الأمراض، فعندما نوى في حجه أو في عمرته فإن أصابني مرض فمحلي مثلا حيث أصابني ذلك المرض، إن منعني مانع أو حبسني حابس إلى غير ذلك، شرط في نية حجه التحلل بهذا النوع من الأنواع الذي أرادها، فله ذلك. هذا نوى واشترط، لا ليس عليه شيء. ويهدي المحصر إذا أراد التحلل شاة أو ما يقوم مقامها من بدنة أو بقرة. ماذا يقوم مقامها؟ سبع بدنة أو سبع بقرة، حيث أحصر في حل أو حرم. يعني إن كان في حدود الحرم ومنع كالحبس مثلا، ومنع سواء كان في حل أو كان في حرم، فعليه أن يهدي شاة، ولا يسقط عنه الدم إذا شرط عند الإحرام أنه يتحلل إذا أحصر، بخلاف ما إذا شرط في المرض أنه يتحلل بلا هدي، فإنه لا يلزمه، لأن حصر العدو لا يفتقر إلى شرط، فالشرط فيه لا. إذن لا يسقط عنه الدم إذا شرط عند الإحرام أنه يتحلل إذا أحصر، بخلاف إذا ما شرط في المرض أنه يتحلل بلا هدي، فإنه لا يلزمه، لأن حصر العدو لا يفتقر إلى شرط، فالشرط فيه لا. قد يأتي عدو من الأعداء فيمنعه من الوصول، هذا هل يحتاج إلى ذلك؟ لا يحتاج إلى شرط، لأنه جاء عارضا كما فعل بسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما قام إلى العمرة فمنع من دخول الحرم، فماذا فعل صلى الله عليه وسلم؟ أهدى في مكانه، ولا يشترط أن يصل ذلك الهدي إلى الحرم، بل يهدي في نفس المكان الذي أحصر فيه. ولو أطلق في التحلل من المرض بأن لم يشترط هديا لم يلزمه شيء، بخلاف ما إذا شرط التحلل بالهدي فإنه يلزمه. قال اشترط إذا أصابه مرض أنه يتحلل، طيب ما في مانع، هذا الشرط كأنه ما شرط شيء، لأنه إذا أصابه مرض له أن يتحلل ومنعه من الوصول إلى الحج. لكن هل سقط الهدي عنه؟ لا، ما سقط الهدي، ما هو اشترط التحلل، وإنما اشترط مسألة إذا أصابه شيء أن يتحلل، فيتحلل بذبح شاة، فإنه يلزمه. ولا يجوز الذبح بموضع من الحل غير الذي أحصر فيه. قال أنا برجع لبيتي وبذبح، نقول له لا، في المكان الذي أحصرت فيه تتحلل، كما ذكره في المجموع. وإنما يحصل التحلل بالذبح ونية التحلل المقارنة له. لماذا تذبح؟ سؤال. فقال من أجل أن أتحلل. حصل التحلل من الإحرام، حصل التحلل من الإحرام، لأن الذبح قد يكون للتحلل وقد يكون لغيره. لو كان عم يذبح لماذا تذبح؟ قال والله جعنا بدنا ناكل فذبحنا من أجل أن نأكل، هل يصبح متحللا؟ لا، هنالك فرق بين الذبح للتحلل والذبح للطعام. أو كان جاءهم ضيف مثلا وكانوا مجموعة ومنعوا ومعهم من الشياه الكثيرة فذبحوها لضيوفهم أو لأكلهم أو لله تبارك وتعالى ولم يشترطوا فيها التحلل، فهل يتحللون في ذلك؟ لا، لا يتحللون. إذا لا بد أن تكون نية الذبح من أجل التحلل، وهنالك سبب من أسباب التحلل، وقد يكون لغيره، فلا بد من قصد صارف، وكيفيتها أن ينوي خروجه عن الإحرام، وكذا الحلق إن أو نحوه إن جعلناه نسكا. يعني كيف يتحلل؟ يستطيع أن يتحلل كما يتحلل من المعتمر. بأي شيء يتحلل؟ بفعل آخر نسك من نسك العمرة وهو الحلق. وهنا أيضا فلقد أمر صلى الله عليه وسلم الحلاق أن يحلق له، وبعد ذلك قام فنحر شيها. وكيفيتها أن ينوي خروجه عن الإحرام، وكذا الحلق أو نحوه إن جعلناه نسكا.
وهو المشهور كما مر، ولا بد من مقارنة النية كما في الذبح، ويشترط تأخره عن الذبح للآية السابقة، فإن فقد الدم حسا كأن لم يجد ثمنه، أو شرعا موجود الثمن لكن مو موجود هذه الشياه، أو شرعا كأن احتاج إلى ثمنه أو وجده غالبا، فالأظهر أنه لا، أو وجده غاليا يعني عن ثمن المثل في المكان والزمان، قيمته 5000 طلبوا منه 7000 أو 10000، عند ذلك يتركه، فالأظهر أنه له بدلا قياسا على دم التمتع وغيره. والبدل ما هو؟ طعام بقيمة الشاة. قديش قيمة الشاة في ذلك المكان والزمان؟ قالوا 5000. إذن يشتري بهذه 5000، لنفترض بكل 100 ليرة لنفترض مد طعام، بيطلع عليه بال5000 50 مد، هذه الأمداد 50 يوزعها على المساكين. فالأظهر أن له بدلا قياسا على دم التمتع وغيره، والبدل طعام بقيمة الشاة، فإن عجز عن الطعام، نالوا الآن قال صحيح في شاة وفي بدل عن الطعام، لكن ليس معي مال أستطيع أن أشتري ذلك الطعام، نقول له انتقل إلى مسألة الصيام، صام حيث شاء في أي مكان عن كل مد يوما، قياسا على الدم الواجب بترك المأمور به. وله إذا انتقل إلى الصوم التحلل في الحال، لأن الصوم يعني لا يشترط أن يصوم أولا وبعد ذلك يتحلل، لا، يتحلل وبقي في ذمته الصوم. نعم، في الحال بالحلق بنية التحلل عنده، لأن التحلل إنما شرع لدفع المشقة لتضرره بالمقام على الإحرام. بعد ذلك قال: وثالث الموانع الرق. على كل حال، أما عندنا الآن من الموانع قد يكون رقيقا، فهل يسمح له سيده أن يباشر ويتمم الحج؟ قد تكون زوجة، فهل يسمح له؟ قد يكون صاحب دين، فهل يسمح له صاحب الدين؟ نقف هنا، والحمد لله رب العالمين. وصل على بدر النبيين من سرى سنا نوره للناس في البر والبحر.